الحمد. السباق كان في المستوى، كان تنافس شريف بين جل العدائين، كان تنظيف المستوى، قدرت نفوز، هذا فضل من عند الله سبحانه وتعالى. كنشكر مدينة فاس على التشجيعات ديالهم طيلة السباق، والمطاف اللي كان جيد وخول لنا اننا نكونوا في واحد التنافسية اللي شريفه، والحمد لله. كنبغي نشكر مدينة فاس وكنشكر اللجنة المنظمة. الحمد لله الاستعدادات ديما كتكون في المستوى، والحمد لله بحال هاد السباقات هادو كناخذوهم كمحطه للسباقات الدولية ان شاء الله، وكيعطيونا حافز قوي وكيعطيونا واحد الثقة في النفس، وان شاء الله كنطمحوا نحققوا مثل هاد النتائج في المحافل القادمة ان شاء الله. الحضور ديال البطل هو المتوكل والدعم النفسي للسباقات. الحمد لله جل الابطال اللي كيحضروا بحال هاد السباقات هادو كيعطيو واحد الحافز للعداء انه يطمح يحقق النتائج اللي يحققوها حتى هما، وان شاء الله لما لا حتى حاجة ما صعيبة عند الله سبحانه وتعالى، وكنتمنى نحققوا نتائج حنايا ان شاء الله اللي تكون كترقي بالعاب القوى العالمية ان شاء الله. المنظمين كنشكرهم، كان مطاف مزيان، التنظيم كان في المستوى الحمد لله، مرات في اجواء تنافسية رياضية، وكنتمنى ان شاء الله بحال هاد السباقات هادو يتكرروا، وان شاء الله لما لا نشوفوا سباق دولي يكون احسن ان شاء الله. ومن كتهدي هذا الفوز؟ هذا الفوز هذا كنهديه الوالدين ديالي والاسرة ديالي والجميع المغاربة.